ايه كتسمعني؟ شوف انا هنا. ايه اجي نوريك كي غدير لها. الو السلام عليكم، معايا السي محمد. ربحتي معانا سفيره لاكادير مده يومين وشامله التكاليف. انتم باغيين تسافر لاكادير ومده يومين وشامله التكاليف؟ ما عليكم الا تاخذوا باقه البركة اللي كتكون من كيلو ديال العسل ديال الدغموس، زائد كيلو ديال العسل ديال السدر، زائد كيلو عسل ديال الزعتر. هاد الباقه هادي فيها كيلو ديال املو اللي مطحون بطريقة تقليدية ديال اللوز واركان وفيه العسل، شي حاجة اللي مطحونه بطريقة تقليدية ومهرمش، زوين بزاف للفطور. وإلا خديتو هاد الباقه هادي بطبيعة الحال كروم كتزيدكم هديه اضافية اللي هي صابونه ديال اركان مزيانه للبشره، زائد كوكتيل ديال العسل فيه الشهده، زائد المورينغا، زائد الزعفران. ما عليكم الا تقداو هذا ال pack هذا ب 599 درهم شاملة التكاليف، غيوصلك حتى لباب الدار. ايوا حظ موفق للجميع، ويوم السحب راه ما بقى ليه والو.